ما اريد انصيت بس مجبور اقول، احنا للمال اصل سوينا صيت. حررت تكريت وبزاد الرصاص، وجبت ثار سبايكر كله وجيت. يا الحكيت على الحشد ما رد عليك، صدورنا على ما وحش معلمات. بيده سد بيبان بيتك من نفوت الكان قبال الوهاب مكشفات. جبت ثار سبايكر غصبا عليك، ورجعت هالشيل غطيت امهات. يا ابو عزرائيل سويهم طحين. الا طحين. يا الحكيت على الحشد ما رد عليك، اصدورنا على رماح وحش معلمات. بيده سد بيبان بيتك من نفوت الكان قبال الوهاب مفتحات. جبت ثار سبايكر غصبا عليك، ورجعت هالشيل غطيت امهات. يا ابو عزرائيل سويهم طحين، كون ما يلقون للظالم رفات. ذولا صنعوا موت رباهم يزيد، وانتم رباكم على صنع الحياة. باكر الموصل سهمكم لا تجون. ذولا صنعوا موت رباهم يزيد، وانتم رباكم على صنع الحياة. باكر الموصل سهمكم لا تجون، الا كون اليونس يطيب الجرح. لان نادى يا علي وبالع تحوت، هدموها قبته كانت صرح. قسم بالكرار ينعاد البناء، وترجع القبة بعلوتها الصبح. واخيرا للحشد مني سلام، وعلى اشتاف القادة ببياتي اشد. دون استثناء ضحوا للعراق، الما نطق بيهم احد كلمة ارد. وفوقهم كلهم على السستان اكيد، القائد العامل مش بزود الحشد.